يلا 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 يلا، عمكم الحاج يشري بالجملة يبيع بالهمله. السلام عليكم احبابنا وخاوتنا، عمكم الحاج يحييكم واحد بواحد، عمكم الحاج يحييكم داخل وخارج الوطن. خاوتي على بالي عندي متتبعين بزاف يتبعوا عمكم الحاج. خاوتي مرحبا بكم، وكي تجيو لل showroom تاع عمكم الحاج راكم جايين عند خوكم هنا بلا ما تشريو، مرحبا بكم. هذا ما نقول لكم خاوتي، عمكم الحاج تعرفوه يشري بالجملة ويبيع بالهمله كيما راكم تعرفوا. خاوتي الحاجة نحطها في الرصيف ولا بحذا الرصيف راني نقرط لها كريمه. خاوتي خي تعرفوا الكود تاع عمكم الحاج. خاوتي عندي GTD هذه 2023 ماشية 3000، carte grise 16، double dossier، الوكالة من المجاهد ليك. خاوتي هذه مجموله من كلش، ما فيهاش غير rabattable و l'enroulement، وسمتها مليحة باذن الله. واش شوية لاباسه؟ هذه مجموله من كلش، فيها ال rabattable، ياه ما فيهاش ال rabattable. خاوتي فيها éclairage d'ambiance، فيها LED matrix، la sono، البوله، فيها كلش، سمتها مريقله. زيد هذه مجموله من كلش، هذه فيها ال rabattable وفيها l'enroulement. هذه zéro compteur خاوتي، وال carte grise فايده، هاي plaquée zéro compteur. هذه full option، كي نبيعوا ونشريو كي تلقى option ناقصه اني هنا خطي عمك الحاج. هذه ما كانش حاجة مع 100. يا اخي تعرفني يا سيف ولدي، سلعة الليل فيها خير عند عمك الحاج. هاي وعندي ثانية سيف ولدي، روح شوف هذه 2022، هذه ثاني full option. كي نقول لكم full option ما كانش option ناقصه فيها، ماشية 23000. ها هي سلعه زينة ربي يبارك. عمكم الحاج كيدير خماسو في زداس ويجيب لكم غير اللوز. خاوتي l'arrivage اليوم وغدوه دخلني arrivage خلاف. malgré Golf المجموله هي ناقصه شوية عند عمكم الحاجة disponible. هذه ما كانش حاجة ناقصه خاوتي، فيها ال rabattable، l'enroulement، éclairage d'ambiance، jantes R d'origine، sono، البوله، فيها كلش كلش. وعندي ال R-Line ثانية، ها هي ال R-Line جريناردو. شوف هذيك السلعة beau gosse صح ربي يبارك. خوتي هذه beau gosse بزاف خلاص، هذه 2023 zéro compteur مجموله R-Line، وهذه الزرقاء ب logo الواس 2023 خوت الجريناردو وهي zéro compteur ثاني. وعندي هذه solde خوتي، ها 2023 GTD مجموله من كلش، هذه فيها ال rabattable، l'enroulement، فيها كلش، هذه فيها ال sono، فيها jantes R. ها هي والسومه تاعها solde. هذه هاي 30، هذه كانت عندي خاوتي راحت علفت شوية وزاد رجعت انا مكملهاش، وكي تروح وترجع راني نزيق لكم في السومه. هذه نحسب لكم مليار و10 برك سومه 2022، نعطيكم عام cadeau من عند مكملهاش. خاوتي هام disponible. وغدوه عندي ال noir، غدوه عندي ال noir. شوفوا السلعة ما شاء الله تبارك الله. خاوتي لي intéressé مرحبا به، عندي سلعه وسومه باذن الله، والكواط والثقة عند عمكم الحاج. كي تشري من عند عمك الحاج شري لاخوك، ما دير حتى حساب، ارواح مرحبا بك. كي نبيع لك بربي ان شاء الله تدي حاجة وحويجه. ومرحبا بكم خاوتي، وباذن الله كي تكون حاجة جديدة راني نشاركها مع خاوتي. وعندي السلعة la prochaine fois ندير لكم موديل خلاف. السلام عليكم.